انا ما بغيبش كده يا انت. انا بغيب عشان افنن، عشان ارسم، عشان اخطط. فبمناسبة ان انا ما غبتش اونطه ولا حاجة، فكنت جاي لكم النهاردة باجمد طريقة. هما بيسموها كعب الغزال، انتوا تقدروا تسموا دي ودن الغزال، عيون الغزال، ان شاء الله حتى لو ورك الغزال. وعشان ما اطولش عليكم، لو اول مرة بتتفرج عليا فما تنساش تدعمني بلايك وشير واشتراك في القناة، وده لان الفيو وقع عندي في الفترة الاخيرة. المهم ان الطريقة النهاردة سهلة وبسيطة جدا ومش مكلفة نهائيا، وده اللي هتشوفوه بعينيكم. وخش لي بدخلة الاندرتيكر. مساء الخير. شباب، ما تبرجش لا. شباب يعني هقولها لك ازاي. دوب يا عم. سهل، مالكمش دعوه بالباك جراوند، انا خلاط وشويه حاجات مالكمش دعوه بيه، والبتاع اللي فوق ده بتاع امي. هتصلي على النبي، واول حاجه هنعملها هي عجينه المخبوزات الجميله اللي احنا بنعملها بتاعتنا. وزي ما اتعودنا اول حاجه بنعملها وهي اننا بنختبر الخميره. نص كوبايه ميه دافيه على نص كوبايه حليب دافي على معلقه سكر على معلقه خميره، وما تنساش طبعا معلقه الخل الكبيره، وهتقلبهم كويس وتسيبهم على جنب 10 دقائق. واول ما تحس ان الخميره بتطلع فقاعات زي اللي انت شايفها قدامك دي كده بالظبط كده، خلاص الخميره ناجحه، وهتبدا تنزل بيها في بوله واسعه، وباي مضرب يدوي عندك او معلقه هتقلبها كويس. ومهم جدا ما تنساش تحط معلقه الملح دي، وهتجيب المضرب تاني وتديهم ضربه مع بعض كده في السريع عشان خاطر الملح ما يعملش حبيبات. بعد كده هتنزل عليهم بنص كوبايه من الزيت، او هتعمل زي ما انا عملت ربع كوبايه زيت على ربع كوبايه سمنه، ولو النص كوبايه كلها سمنه مفيش مشكله. بعد كده هنحتاج نص كيلو من الدقيق متعدد الاستعمالات، او 4 كوبايات ونص بالكوبايه المعياريه. وهتنزل بالدقيق تدريجيا مع التقليب المستمر بالمضرب، واول ما تحس ان المضرب خلاص ما عادش ماشي في العجينه كده وبدات تتقل معاك، هتبدا تنزل بايدك وهتعجن العجينه كويس، وبالبلدي كده هتديها حقها في العجن، يعني بالصلاه على النبي كده مش اقل من 10 دقائق عجن، ولو في العجان فهتعجنها حوالي 7 دقائق. المهم انك اول ما تحس ان العجينه بقت طريه في ايدك وبقت كويسه، فكده خلاص هتبطل عجن وكله بقى تمام زي ما انت شايفها قدامك كده. هتكورها وفي اي بوله عندك هتنزل بالعجينه وهتغطي عليها وتسيبها ترتاح لمده 10 دقائق. بعد العشر دقايق هنبدأ ناخد كور صغيرة كده من العجينة. المهم ان احنا هنعملها دوائر قد بعضها متساوية زي اللي انت شايفها قدامك دي بالظبط. وهنا متع لي نظرك بالمونتاج، بص عفريت مونتاج. بعد ما خلصنا الكمية كلها هنغطي عليها ونسيبها لمدة 10 دقايق. هتجهز لي البطاطا دي كده وتحطها لي على جنب لحد ما اقول لك هنحتاجها في ايه. وللحشو هنحتاج عجوة على سمسم على سوداني مجروش، وهنخلطهم مع بعض على النار دقيقتين وهيطلعوا معانا بالشكل ده. هنجيب العجوه بتاعتنا ونستنى بعد ما تبرد تماما وهتكون متماسكه كده نوعا ما، هنبدا نكورها لدواير قد بعضها بالشكل ده بالظبط. ملحوظه بسيطه بس، هتعمل كرات عجوه بعدد كرات العجين اللي انت عاملها عشان خاطر ما يفضلش حاجه معاك. بعد ما خلصت كميه العجوه كلها هتبدا تجيب كرات العجين، وكل كرة منهم او كل قطعة هنبططها بشكل دائري زي ما انت شايف قدامك كده في الفيديو، وهتجيب كرة من كرات العجوة وهتبدأ كده تلفها بالطريقة دي كده. اهم حاجة انك تقفل عليها كويس جدا جدا عشان العجوة ما تطلعش في الفرن وتبهدل الدنيا. هتحشي الكمية كلها بالطريقة دي بالظبط، وزي ما قلت لك اهم حاجة تقفل العجينة كويس على العجوة. بعد ما خلصنا الكمية كلها وحشيناها هنبدأ من اول واحدة بدأنا فيها حشو، وبالفريرة او البطيطة بتاعتنا ايا كان اسمها عندكم ايه هنبدأ نبططها كده بالراحة، هنقطعها بسكينة او بأي حاجة عندنا وهنبدأ نلفها او نرولها بالطريقة دي كده بالظبط. بعد كده هنيجي من الطرف اللي ورا او من الحتة اللي احنا ما قطعناهاش بالسكينة، وهنبدأ نرولها بالشكل ده كده، مع مراعاة ان احنا لو لفيناها بسرعة هتبدأ تسيب من بعضها والشكل هيروح، وده هيكون شكلها في الاخر. هنعمل الكمية كلها ونكون مجهزين عندنا اي صينية مدهونة بزيت او بسمنة او بزبدة من تحت، وهنبدأ نرص الكمية كلها فيها بالشكل ده كده بالظبط، وهنسيبها تخمر نص ساعة، وعبال ما تسخن نكون مجهزين الفرن على درجة حرارة 200. متع نظراتك بقى وعينيك بالجمال والعظمة دي اول ما طلعت من الفرن فورا. ملحوظة بسيطة بس، ما تنسوش اول ما تطلع من الفرن تبقوا تدهنوها دهنة بسيطة في السريع كده من فوق بشوية عسل مخفوفين بمية او بشوية مية بسكر، هتديها لمعة جميلة جدا وهتحافظ عليها ان هي تكون طرية معظم الوقت. هسيبك بقى مع الجمال والعظمة دي تمتع لي بيها نظرك، بس ما تنساش لو عجبتك الطريقة دي تعمل لي لايك وشير وكومنت تقول لي فيه رأيك بكل صراحة.